شحال فطرتي؟ انا شي كتجيني 10 ايام. يلا. ايوا واش بغيتي نقول لك؟ جيك في الراس ان شاء الله. الفقيها، انا راه واخا هكاك راني مريضه. قلنا لك كتجي راكي مريضه، خصك طابلي. انت قولي لي انت يا ايوا خذ دوليبران، معليش ضريتك في راسك. حتى انا بلاتي ناكل واحد الشباكيه باش يطلع ليا. ها انت الفقيه، ها. ها انت اللي تاكل، حنا ما ناكلوش. بغيت نسولك. قول. 10 ايام رديتيها في ديال الكريدي ولا مازال؟ لا والله ما كنرد الفقيه. كيفاش؟ والله ما كنرد. تاكلي ما ترديو؟ لا ما كنردش الدين. كيف كتفطري وما كترديهمش؟ لا ما كنردش والله الفقيه، ما كنردش. علاش؟ ما عرفت، قلت نشرف ونبدا نصوم انا الاثنين والخميس. واش غنقول لك؟ ما عنديش الوقت، راني ما مسالياش. déjà راني كنصوم الحمد لله، اخلي على الله. دابا مع تصحاب فرنسا فين غتصوم؟ قال لك غير الصيام. وانا نشوف هاد العام واش غنصوم ولا لا، تا هو راني شاكه. كيفاش؟ نقول لك واحد الحاجة الفقيه، شوف انا ديني ما كنفوتوش، انا باش ما نكذبش عليك الصلاة غتشقي ولا؟ لا شوف عندي الصلاة وكندير ال vélo، تعرف ال vélo؟ شنو ال vélo؟ ال vélo ماشي ال volant. شنو هاد ال vélo؟ ال vélo. شنو هو هادشي هذا؟ بشكليطه. وقول لي بوشكليطه هي. ايوا حنا في فرنسا كنقولوا لها ال vélo، c'est normal الفقيه. واش انا عاد واش انا فرنسا، انا با سميتو فيكتور هيغو، هضري معايا بالدارجة. لا انا volant ولا الروينة ولا دير. سميتو ماكرون. هي زيدي مال ال volant. ال vélo ماشي مالها؟ كندير ال vélo، كندير les courses. زعما شنو هي les courses؟ المهم شنو les courses؟ التقضيه، كنشرب قهيوه، كنخرج ندور، نتمشى، ونتقدى، ونعس ونفيق وندير الشيشة، ونعس ونفيق وندير الشيشة. دابا بغيت غنسولك، اعطيني ال programme اللي كديريه في نهارك. نهاري؟ انت راه باين مساليه زماقتك انت، انا معروفة هذه، انت راه خصك. المهم قولي لي ملي كتفيقي شنو كديري؟ دابا خلينا في المعقول الفقيه مساه. دابا من كنفيق نقول لك اليوم شنو درت. مشيت للقهوة، شربت قهوة، زدت ال vélo، من بعد شريت غير ال charbon، ال charbon باش ندير الشيشة صافي. كدير الماكلة واش غنقول لك؟ انت قلتي لي قولي لي. درت ال vélo، من بعد من درت ال vélo جيت دخلت نعست، جاتني النعسه عاوتاني، نعست شبعت نعاس. ايوا هي هذيك صافي. وانا بقيت في الدار هكا وقلت شوية غادي نخرج، شوية نقول الله تنطلع مع الفقيه بلا ما نخرج. كيفاش كنتي تخرجي دابا؟ هو قلت زعما قرب رمضان نمشيو نخرجوا شوية نبدلوا الجو. فين غتمشي دابا في هذا الوقت الوحدة د الليل؟ ما كاينش فين والله الا باين غنمشي نعس. واخا قولي لي دابا واش انت باغا تزوجي ولا ما ولا كتفلي عليا؟ والله ما كنتفلى الفقيه، واش انا طالعه نتفلى انا؟ واخا قولي لي شنو هو الراجل اللي كتحلمي، شنو هو النوع ديال الراجل اللي كتحلمي به؟ boss. ها؟ عنده الفلوس. انت هضري. قلت لك beau gosse يكون زوين. ويكون عنده الفلوس. هي صافي هادشي اللي بغيتي. ويكون ظريف ولد الناس الله يعمرها دار بحالي. لا لا بلاتي الفقيه بغيتو مسطي شوية بحالي باش نتفاهموا. بلاتي واحد السيد قال لك انا. بلاتي. قول لي اخويا سماك الله. الصراحة الله سميتي معاذ السي بحال سميتك. ما عمرك ما طلعتي معايا. طلعت واحد المرة السي الفقيه ويا خانتني ال connexion هبطتيني. ما كملتيش النداء. لا والله ما كملت. واخا قدم راسك. انا سميتي معاذ، 31 عام، ساكن في اسبانيا. قول لي انت يا طلعتي على قبل من؟ طلعت على قبل هاد المسطيه ودي السي الفقيه. ايوا ساعة تكون ندير عقلي في الصراحة. لا وانت قلتي شوفي، قلتي باغية مسطيتيني بحالي بحالك احسن غنتفاهموا انا وياك شنو نجيبوها في العش. درت عقلي دابا. درتي عقلك حتى انا ندير معاك. لا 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 ما تبقايش تنقصي، الله يرحمه، خليني نهضر مع السيد. قول لي واش باغا في المعقول ولا لا؟ والله تا باغية في المعقول اودي السي الفقيه بالله. تفضل هضر معاه، هضر معاه، تفضل. شنو سميتك اختي بعدا؟ رانيا. رانيا. سبحان الله، بحال السمية ديال واحد الانسانة، يعني اول حب في حياتي سميتها رانيا. سبحان الله، شتي الله، سبحان الله العظيم. شنو واش مهتمة براختي بالزواج ولا هي تتفلل؟ مهتمة بالزواج. شنو هما الشروط ديالك؟ ولكن انا قلت الفقيه beau gosse. ولا انت beau gosse باش يطلع لك beau gosse؟ وين beau gosse؟ شوف كمارتك انت. كمارتك كمارتك كيصبنوا عليها اختي، حشمي على عراضك اختي. دابا حنا كاع غنجلسوا ندابزوا عند دابا انت الفقيه. باغية beau gosse ولا باغية بالفلوس؟ وما عنديش. ما عندكش فلوس؟ لا. منين هاربه اختي انت؟ منين؟ هاربه من السبيطار ديال المسطين. شوف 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 واحد القضية بعدا. اي واحد طلع عندي، اي واحد طلع هنا خصو يحترم الاخر. وهي اللي ما احترمتنيش الاولى سي موان. لا، الاحترام يكون متبادل. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. الله يسخر. واش انت باغيها ولا ما باغيهاش؟ لا والله تا باغيها ودي السي الفقيه. انت باغيها ولا ما باغاش؟ الفقيه ما عجبنيش، معليش نهبط، ما عجبنيش. واش انا واخا ما عجبتينيش وكملت معاه. ما عجبكش نعاودو نطلعو واحد اخر.